هدرنا بيناتنا بالشلحة، واتفقنا في النهاية أن هذه مشاورات أولية ديال السيد رئيس الحكومة مع الوفد المرافق له، الأساتذة رامي داودي يتيم، واللي كانت في جو واضح وأخوي. أكدنا فيه السيد رئيس الحكومة أولا تهنئتنا له للثقة الملكية السامية، ثانيا بلغناه بأننا الحزب الذي جمع قيادته الحزبية وأصدر بلاغا في هذا الشأن. ما كانش القرار غير ديال المسؤول ديالو الأول، يعني ما كانتش تهنئة شخصية، كانت تهنئة من طرف المكتب السياسي وقرار من طرف المكتب السياسي بالانخراط الكامل مع السيد رئيس الحكومة من أجل إنجاح مهمته. باغي نقول أن المشاورات كما كانت سابقاتها كانت تنتهي والحمد لله إلى الخير. ولذلك يمكن غنوجه لكم طلب، راه اللي غادي يساهم في إنجاح المشاورات ديال السيد رئيس الحكومة وإنجاح مهمته وانتوما كإعلام. راه ما يذهب له الإعلاميون أحيانا نستغرب منه، لأنه تنكون حنا في الحدث وتنشوفوا تدخل شي حاجة ما عندها حتى علاقة بما قلناه مع بعضنا. ولذلك إذا كان شي كبدة على هذا البلاد نخليو هذا رئيس الحكومة يدير حكومته دون تشويش ودون تصريحات، وحنا تلتزموا في الاتحاد الاشتراكي. والشيء اللي بلغناه أن قرارنا هو قرار مؤسستنا الحزبية اللجنة الإدارية للاتحاد الاشتراكي، وهذا القرار بإسناد رئيس الحكومة واللي عبر أكدوا كذلك المكتب السياسي، وقرار لحزبنا، وما تنقبلش كما أكدت على ذلك مرات متعددة أن ينوب على حزبنا في هذا الأمر أي جهة. ولذلك تنبغي نأكد بأن المشاورات لن نقبل في الاتحاد الاشتراكي إلا أن تكون معنا كاتحاد اشتراكي، وما غنقبلوش أن ينوب عنا في هذه المشاورات مع السيد رئيس الحكومة أي طرف آخر. شكرا لكم.